السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بصحه جيده يا ربي، امين. وانتم تشوفوا هذا الفيديو اليوم ان شاء الله رحنا في واحد الريستورون في مدينه السعيديه. بطبيعه الحال رحنا عاد تمايا. النهار الثاني لينا رحنا في واحد الريستو، حنا جالسين هنا الفوق، وراني كنوريكم منايا هاد لي طابل تاع الريستو راهم من تحت دايرين حتى لتحت قدام الشاطئ. بغيت نشارك معكم الجلسه ديالنا وهاد المناظر الزوينه بزاف. جينا نتغداو هنايا في هذا الريستو، وعجبتني هاد الجهه، وقلت نشاركها مع خوتي وخواتاتي وتستمتعوا معنا نتوما بهاد الاجواء الزوينه. من هنايا راه هاد الجانب الايمن تاع الريستو كيبين هادوك كاين ريستورات بزاف هنايا في هاد الجهه تقريبا غير ريستورون وحده قدام وحده، وبيناتهم راكم تشوفوا الرمال هنايا. هما دايرين حاطين هاد لي طابل هنا في الرمله، والريستورا على الفوق. ولكن حتى دوك بحال حنايا دابا السرجم تاع الريستو هكا كبار محلولين، رحنا حتى حنا كنطلعوا على البحر كنشوفوا البحر، الناس كتعوم، لي باراسول هنايا راكم تشوفوا كيبانوا. هذاك الجبل شفتوا هذا الجبل على اليمين كبير، هذا واحد الجبل كبير، هذا هو اللي كيفصلنا عن الجزائر، ما بيننا وبين يعني الشط ديالنا وشط الجزائر راه ملتصق. هذا الجبل كيفصل بيننا وبينهم. وهنايا هما المناظر كتبان تاع الناس كيعوموا. واخا هذا النهار راه البحر هايج، في الحقيقه البحر هايج، ولكن هاكك زوين، يعني كلشي كيعوم ما يراطيو حتى دقيقه. الدراري كلشي وليداتنا عاموا، واخا هاك راه هايج عاموا وعملنا كاملين وجينا دركي رحنا جالسين هنايا ان شاء الله نتغداو. وبغينا نتقاسموا معكم هاد اللحظات الزوينه. بقاو معنا تشوفوا هاد الاجواء. هنا رحنا دوموندينا يعني الغدا ديالنا. دابا غادي يوصل الغدا ان شاء الله ونتقاسموا معكم. الدراري كيلعبوا هنايا هاد الجهه، عارفين الاطفال، هما الاطفال راه حبهم حب الحركه واللعب. هنايا راه جابوا لنا يعني الغدا ديالنا. هذه بنتي، انا وليداتي رحنا جالسين، والعوين كيجي من هاد الجهه، يعني واحد الجو رائع الصراحه. شو تبارك الله، الشط كله عامر لي باراسور، الناس بزاف يعني بزاف. ولكن غير بالليل راه ما كانش يعني مع الحجر يعني الحجر مع التسعة هك 9:30 كاع ماكسيموم راه يعني الناس ما تدورش برا. هنايا راه دوموندينا يعني كل واحد وشنو بغى. وعندهم الاكل، هذا ريستورون زوين يعني. بيتزا، هنا بيتزا فخوي دماغ، هنا بيتزا 4 فروماج، هادو لي جي دو مانغ، جي دورانج زوينين. هنا بنتي طلبت التاكوس ميكست، عندهم داكشي زوين يعني ونقي. هذا الريستو نقي، ما كاين بزاف لي ريستو في هاد الجهه، وراكو عارفين على حسب هما شويه كاين الغلا صراحه، كاين شويه الغلا، ولكن عندهم حاجه نقيه وزوينه. ودابا رحنا نتغداو وراني نوريكم هاد الجهه ميم طون رحنا نتغداو وكنوريكم هاد
ما بغاش نحرمكم من هذا المنظر. انا عجبني، قلت ضروري خصني نشاركو مع خوتي وخواتاتي حتى هما يستمتعوا معنا. وهنايا كبيره هاد الريستورون، هنايا دايرين بزاف، يعني بزاف لي طابل في هاد الجهه قراب للبحر. كاين اللي كيفضل يجلس هنايا يقرب للبحر. كتشوفوا البحر راه يبان لكم شويه هايج، ولكن الانسان ملي يدخل فيه راه الماء دافي، ماشي يعني بارد. واخا البحر هايج وكشي في الاول كيجي بارد، ولكن في التالي صافي الانسان كيتوالف داك الدفا كيكون دافي. هنايا هاد الجانب على اليمين هنا ملي كندخلوا للبحر، الرمله راه تبان لكم، الرمله تما كنمشيو للبحر. ايوا تبارك الله عليكم ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو، وكملوا الفيديو ان شاء الله باش تستمتعوا معنا. وغادي نخلي لكم ان شاء الله مشاهده طيبه، وما تنسوناش خوتي خواتاتي بلايك وتعليق زوين، ويعني البارطاج عبر وسائل التواصل ان شاء الله. شكرا لكم كاملين، يا ربي امين. نتمنى لكم الصحه والسلامه، وابقاو معنا. يلا غادي نصور في العافية. نشوف جمرة المنظر زاهر. صورني كتبقى دايرة كتصور. صافي صراحة ليش التصوير هذا؟ يا يلا صار نتصور. دايرة لي نصور